السلام عليكم البنت البيضاء، مرحبا بك في فيديو جديد ومرحبا بك في قراءة جديدة. البنت البيضاء اختي، هذا فال جديد وهذه طاقة جديدة، ديري نيتك وطلبي التسليم باش يوصلك فالك وتوصلك كلامك ويوصلك الكلام اللي راكي كتستناه يا البنت البيضاء. العياط على فالك اختي، بالصلاة والسلام على رسول الله. صبري معايا اختي، نطلق لك شوية ديال التباخيره، شوية ديال السرغينه لاله ميرا، مسلمين البنات لاله ميرا. يا بسم الله. البنت البيضاء عفوا، ها قلبك اختي، ها تخمامك، ها باش ياتيك الله. قلبك تخمامك باش ياتيك الله، قلبك تخمامك باش ياتيك الله. يا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. البنت البيضاء مقندشه اختي على عتبة، تقنديشه طالعه لك والغيار اللي طالع لك اختي على عتبة. البنت الحنطيه، البنت البيضاء عفوا، سمحوا لي لا غلطت وقلت الحنطيه. البنت البيضاء تفكيرك في علام الفرح، تفكيرك عفوا في الزواج، باغا تزوجي وباغا علام فرحك يوقف بجهد الله ورسول الله. ربي يقضي غراضك وهاد الشميعه وهاد الشغل لاله ميرا اللي راه محطوط، ربي يقضي لك غراضك وربي يوقف لك علام الفرح، حرمة الله ورسول الله. البنت الحنطيه اختي، البنت البيضاء عفوا، استسمح، بجهد الله ورسول الله. عندك اختي تبدا الوقات، عندك تغيير الوقات للاحسن، الخير مازال داخلك والحاجة الثقيلة مازال غادي تقصديها. غتركبي الحديدة البنت الحنطيه، شاده شي طريق وطريق قصيرة. البنت البيضاء عفوا، شاده شي طريق وطريق قصيرة. هاد الطريق نقول لك اختي على قبل العمل، هاد الطريق اللي راكي شاده على قبل الخدمة. يا بسم الله. البنت البيضاء مقنتش اختي على شغل عتبة، تفكيرك في العتبة. ربي مازال غادي ياتيك بالخير بجهد الله ورسول الله. مازال عندك اختي شي مقصد ديال الخير غادي يتقضى. عندك حتى شي ورقات على طابله المخزن مغيرة عليهم. هاد الورقات نقول لك اختي طلق، نقول لك فكاك من شي هم اولا من شي ضيمه اولا من شي قهره. عندك ورقة الفكاك غادي يتطبعوا غادي يكونوا بالخير. ورقة الفكاك انت حاليا مغيرة عليهم، ولكن كنقول لك اختي عندك عليهم فكاك وعندك عليهم فكاك من ضيمه وتقليقه. هاد الورق نقول لك اختي شي امور ديال الطلاق راهم غادي يتقادوا. شي ورقات ديال الطلاق كتستناهم انت بالفرحه، مفهوم؟ شي ورقات ديال الطلاق اولا ديال الفكاك كتستنايهم انت بالفرحه، غادي يتقضاو بمقصد الخير. البنت البيضاء اختي الابيض تيشوفها انت، تيشوف امور السحر، هاجر بيت فراشو وهاجر عتبتو، وكيشوف شي امور سحر اختي مديوره بينكم وبينه، اولا هو تيدير لك شي امور ديال السحر والله اعلم. لانها انت اختي كيشوف التابعة وكيشوف امور السحور، عاطي بظهرو لعتبتو، عاطي بظهرو لبيت فراشو. نقول لك اختي هذه سنة والفرق بينك وبينه، نقول لك هذه عام باش كان الشتات اولا باش كان الفرق بينك وبينه. انت ويا اختي مسحورين ومضيومين، هو براسو كيشوف الضيم وفي القهره. بحال اللي كنقول لك اختي هاد الطاقة اللي بينك وبينه اولا هاد امور السحر اللي بينك وبينه ماشي لخاطركم. مازال بجهد الله غتفرحي وتزهري على مقصد العتبة، على حاجة العتبة اللي راكي كتستني غتفرحي وتزهري عليها، ومازال غادي تكون لك حاجة الخير، ومازال غادي تكون لك حاجة النصرة. كتشوفي في البلاد البعيدة البنت البيضاء، كتشوفي على طريق طويلة وعلى بلاد بعيدة. نقول لك اختي انت في البلاد البعيدة، نقول لك غادي تقصديها بجهد الله ورسول الله قريب. عندك حتى فرحه وزهر على امور عتبة، وشي صداع ومشاكل وشي روينه راكي طايحة فيها في العمل. وهاد الروينه وهاد الصداع ومشاكل اللي عندك في الخدمة اختي كنقول لك مع واحد عريض الكتاف، شامة اولا شي ماره اولا وشمه راه عنده في الوجه، كيشوف معاك اختي في الغيار وكيشوف معاك في المشاكل. البنت البيضاء اللي راكي على بلاد بعيدة، عندك غيار وعندك مشاكل اختي في الخدمة، ردي بالك. شكون هذا اختي؟ هذا السمر اللي كان مقاولك بعتبه اولا كان مقاولك بشي حاجة ثقيلة غتجيك على شكل هديه اولا شي حاجة غادي تجيك منه، لكن اختي كنشوفو ما وافيش بالغرض، كنشوفو صد على كلمته وصد على كلامه، ما غيوفيش بالغرض اللي راكي كتستناي منك ومنه. مازال بجهد الله ربي غادي ينصرك، ومازال بجهد الله مقصد الخير جايك. مغيرة اختي، مغيرة مع جوادك، ومغيره على صحتك، ومغيره على عائلتك، وعندك الغيار هاد الايام اختي، عندك الضيمه وتقليقه كثيرة، كتنعسي باكية وتفيقي باكية. مالكي مضيومه ومالكي هزاها منين تقالت؟ خيرك مازال جايك، وغتفرحي وتزهري على فلوس على خمسة بجهد الله ورسول الله جاياك على تعويض. نقول لك على امور حديد جايك تعويض على امور حديد، على فلوس على خمسة اختي، غتفرحي وتزهري عليها. كتفكري في الحنطة مربوع القد، هو مازال غيشوف معاك في الخير ومازال غيرجع انت وياه، ولكن اختي الام ديالو اولا شي مرا كبيرة راه تابعاكم اولا تابعه علاقتكم. انت متبوعه اختي، وعندك الضيمه والتقليقه، وعندك الحسد كثير، عندك الحسد كثار اختي. شوفي اختي، عندك ناس تابعينك، نقول لك من دمك ولحمك، نقول لك ناس قراب منك، نقول لك ناس عندك انت وياهم هضره وكلام جا معاكم، عندك منهم التابعة وعندك منهم الحسد. البنت البيضاء كتفكري في علام الفرح وتخمامك في الزواج اختي، بيبانك الزواج كلها مسدودة، وتقولي عندك ثقافة على الزواج. لا، ما عندكش ثقافة على الزواج اختي، لا ما عندكش ثقافة على الزواج، عندك شغل امي معيشة واقف، غادي تطلق لك السراح وغادي تحل العقدة ديالك. راه محسود اللي عنده جوادو وما تيخدمهمش، راه محسود اللي عنده جوادو ولكن تتلقاه ما تيخدمهمش اختي. عندك الميمه عيشه، عندك الكبيرة في الجواد، عندك الكبيرة في الملكات، عندك مولات الحكمة ومولات التاج واللي زارها ما يحتاج. واقفة لك بعلام الفرح، تخدميها تيسر امورك ديال الزواج. عندك المنع على الذكورة اختي، عندك المنع على الذكورة ماشي التقاف. راه الفرق ما بين المنع والتقاف، المنع راه هما العكوسات، طريق الذكورة وطريق الزواج عندك معكس ماشي تقاف. تخدمي الميمه عيشه غتطلق سراحك، واقفة لك بعلام الفرح انت، واقفة لك بعلام الفرح، واقفة لك بحاجة الخير. انت مغيرة ومغيره على بلاد بعيدة، يا باغا تسافري يا باغا تشدي شي طريق طويلة يا شي ورق على بلاد بعيدة، راهم معكسين. دايرة تفوسيخه ودايره لدون عند شي مرا كبيرة بيضاء، ولكن هاد اللدون اختي ما غادي تطلق سراحك وما غادي هذا تا غتخدمي الميمه عيشه. خدمي الميمه عيشه وقصديها بمقصد الخير، راه مولات التاج واللي زارها ما يحتاج، راه هي الحنينه في الملوك. مازال بجهد الله ربي يسرح طريقكم، مازال بجهد الله غادي يكون لك خير وغادي يكون لك نصره. انت عندك اختي الفايدة في الذهب، لا درتي الذهب في صباعك ربي تيسر امورك سبحان الله، لان جوادك ولان ملوكك تيبغيو الذهب وتيبغيو اللون الاصفر. لالا ميرا مسلمين ليها وطالبين تسليم، مازال غتفرحي وتزهري اختي على داك الصفر اللي راكي مغيرة عليه. راه عندك شي ورقة اولا شي مكاتبه غادي تكتبيها على امور صفر وغادي تسرح طريقك بجهد الله. تفرحي وتزهري على البنت الحنطيه العزيبه. مالكي في ظهرك اختي، مالكي عندك الحريق في الظهر بحال اللي كيهبط عليك، بحال شغل الضوء، بحال اللي الضوء تيهبط لك ما بين عنقك وتيهبط لظهرك. عندك اختي العارض عاطلك للظهر، انا عندك عارض، عندك العوارض ماشي التقاف، عندك العوارض، عندك الموانع عطاك للظهر، ظهرك بحال اللي كتجي تنعسي بحال اللي كيقرب يتقسم عليك. غتفرحي وتزهري على الغيار اختي اللي راكي انت عندك على البلاد البعيدة وقاصده البلاد البعيدة قريب، وهاد البلاد البعيدة واقف لك فيها ذكر ونتوا، غادي يوقفوا بها بالفرحه والزهر غادي يعاونوك. وجايك حتى شي فلوس على خمسة، نقول لك تعويض على عتبة، نقول لك تعويض على حديد، تعويض على شي حاجة ثقيلة، راه جايك فلوس على خمسة، 5500 والله اعلم. مازال بجهد الله ربي غينصرك. وعندنا النصر حتى على الجزاره، مسلمين ليهم وطالبين تسليم. خبر فلوس اختي غادي يكون لك ان شاء الله من هنا 3 وقات، شي فلوس راه غادي تشديها البنت البيضاء، شي فلوس غادي تشديها من هنا 3 وقات. عندك حتى شي كتبه ورقة اختي عندك بالفرحه. شكون هاد السمر اختي اللي ناصب عليك فلوس؟ شكون هاد السمر اللي واكل لك فلوسك، اللي واكل لك رزقك؟ ردي البال على البيضاء. مازال بجهد الله ربي غادي ينصرك، ومازال غتفرحي وتزهري على حاجة ثقيلة، حديد، عتبة، شي حاجة غتفرحي وتزهري عليها. كتشكي على امك بزاف اختي، هضره وكلام كدوز ما بينك وبين امك على امور الزواج اختي. باغا تزوجي، باغا تزوجي، باغا تكون لك ضنايا ويكون لك شباب. مازال بجهد الله ربي ينصرك. خدمي لامي معيشة وراه غادي يكون لك الزواج وغادي يكون لك الضنايا بجهد الله، بجهد الله ورجال الله. راه حنا كنسبقوا قوة الله سبحانه، راه لا قوة فوق قوة الله. مازال ربي غينصرك. شكون هادو اللي تيتقاولوا عليك؟ السمرة وشي وحده من دمك ولحمك تتوصل لها الهضرة عليك، شي وحده من دمك ولحمك كتوصل الهضرة لشي وحده سمرة قارنه حجبانها عليك، تبغى تعرف عليك الشادة والفاده. مازال بجهد الله ربي غينصرك، مازال بجهد الله غادي تكون لك حاجة الخير. انت مقاطعه مع شبابك، مقاطعه مع ولادك، بنت نتوا انت ويا عندك قطع اللغة داصره فيك. مازال ربي غادي ينصرك. انت اختي مسروقه اولا مشموته على فلوس، على 7 مشات لك، 7 المليون، 7700 الله اعلم وقع لك عليها الشمته. وتا شي وحده راها معجونه اللون راها كتخدم لك الشمع، تخدم لك الشمع التماريض اختي. تخدم لك شمعت مريض، بغات تمرضك في صحتك، بغات تنتقم منك. شي وحده حنطيه كتخدم لك شي شمع ديال التماريض، شمع ديال التهجيج وديال التماريض، بغات تمرضك في صحتك. وربي فاجيها عليك، ربي فاجيها عليك ويشعل ضوك. راه مازال غادي يكون لك الخير ومازال غادي يكون لك التيسير. الشغل اولا التخربيق اللي راه عندك على خدمة ومرونك ومعصبك وكتقولي انا نخرج من هذه الخدمة، وكتقولي الناس لا اختي ما عندكش خرج من الخدمة وما عندكش تبدا الخدمة، مازال عندك فيها حاجة الخير ومازال عندك عليها الطريق طويلة. غير انت خيتي كالمي جوادك، لان بحال اللي جهدوا عليك في هاد الفترة هادي، ان بحال ما بغيتيش تخدمهم بحال اللي جهدوا عليك. مازال اختي البنت البيضاء غتفرحي وتزهري بجهد الله ورسول الله على رجوع السمر مربوع القد اللي عتبتو، غتفرحي وتزهري عليه. وحاجه الخير، وحاجه الخير عندك، وحاجه النصر على صداقه البوهالي غتنصر وغادي يكون لك الخير بجهد الله ورسول الله. البنت البيضاء مشموته على فلوس وعلى فلوس على سبعة مشات لك مع ذكر سمر. من هنا ثلاث وقات اختي غتفرحي على رجوع ذكر السمر الطويل بالنصره وبحاجة الخير، عرفتيني. ولكن بحال غادي يطلب منك شي فلوس وغترجعوا تغايروا. انا كنشوفوا الغيار بينك وبين السمر الطويل دائما طالع على فلوس، دائما كاين على فلوس. سمي الله البنت البيضاء، الغيار بينك وبين الحنطة مربوع القد راه خارج من حياتك، راه غيخرج من حياتك. لان بحال اللي عندك وقفه انت وياه على طابله المخزن بشي شغل ديال الطلاق. عندك اختي لاله ميرا مسلمين وطالبين تسليم، كتبغي لك الذهب وكتبغي لك حاجة العز، تلقي سراحه، تطلق سراحك بالخير وبالنصره. حتى شي وريقات راه غادي تكاتبي عليهم بالفرحه. مغير اختي مع امك بقوة المشاكل، اولا بقوا كتشكي عليك اولا كتشكي عليها على هضره وكلام بينك وبينها غيار. مازال تفرحي وتزهري اختي البنت البيضاء على طريق طويلة، مازال عندك النصرة وعندك حاجة الخير. بنت امي معيشة زوريها تزورك، تلقي سراحه تطلق سراحك، عطيها قيمة تعطيك قيمة. لان راه شي وحده حنطيه كتخدم لك شي شمع ديال التمارض، ولكن ما هزت دقتك غير امي معيشة، خدميها باش تنصرك. مازال بجهد الله ربي غادي يفرحك. انت اللي راك انت وياها على غيار في الخدمة، بحال اللي كتحاول تعصبك اولا باغا تخرجك من الخدمة اولا، بجهد الله ربي غادي ينصرك عليها. راه بحال اللي غيجيها شي شغل مرض اولا شي شغل غادي تشد شي وقيته ما غتوليش ترجع للخدمة. ربي ينصرك وربي يفرحك. انت جوادك كي واقفين، عندك الميامن، عندك الامي معيشة، وعندك عارض اختي من الكحل، عندك عارض من الكحل. مازال اختي غادي تبدلي عتبة، انت باكية على تبدا العتبة، باكية على رحيل، باغا ترحلي، باغا تبدلي العتبة، باغا تبدا العتبة فيه الخير بجهد الله ورسول الله. راكي مريضه وشي حاجة كضرك في ظهرك، شي ضو كيهبط لك على ظهرك، على من الفرحة اختي واقف. نصر حرمه الله ورسول الله جايك البنت البيضاء. وقبلوا على فالي، راه كل نهار وفالو، كل نهار وطاقته، كل نهار وكنسميو الله وشنو تيطلع لنا. راه ما تنقراش كارطه، راني غير بوهالي واللي قالوه لي الجواد تنقولو، واللي شفتو تنقولو. طلبتي التسليم غادي طلبتي التسليم ودرتي نيتك راه غتوصلك الطاقة. البنت البيضاء اللي باغا اختي الكشف الخاص بسميتك وبسميت امك، راه كنعطيتها الاسماء. بالنسبة ملي تيطلعوا لي راه تنعطيتها الاسماء، تنقول لك فلانه فلانه فلانه. البنت البيضاء اللي بغى الكشف الخاص بسميتو وبسميت امو، كشف خاص لي، هذه راه غير طاقة عامة، هذه راه غير فال وطاقة عامة كنتواصل بها مع اصدقائي. اللي بغى الكشف الخاص يتواصل مع على رقم الواتساب اللي على الفيديو. كشف خاص راه مدفوع الاجر. بالنسبة للناس اللي بغاو الامور الاعمال الروحانية كلها كيف ما كانت نوعها، جلب وتهيج الحبيب، محبة دائمة بينك وبين شريك حياتك، المحبة وقبول تيسير امور العمل، صوابات الملوك اللي عندهم الملوك وباغي يدير لهم الصواب، اولا شي ملك طاغي عليهم، اولا شي ملك داير لهم شي مشكل، اولا بغات تقطع العارض او اللي مشكل لها مشكل في حياتها، ازالة الثقاف، ازالة الاسحار، قطع العين والتابعه. الناس اللي بغاتني نستمر على قراءة الفالات على قناتي ما عليها الا تدعمني بلايكات وتعاليق. واخا البنت البيضاء باش حتى انا نبقى كل نهار ندير لك طاقتك وكل نهار ندير لك فالك كيف ما انا مخلص للبنت الحنطيه. الاعمال الروحانية والكشف الخاص راهم مدفوعين الاجر، مفهوم؟ البنت البيضاء خليت لك سلام الله، خليت لك الفرحة والنصرة حرمه الله ورسول الله، خليت لك لاله ميرا فياضه الخميره تفيض عليك الخير والخمير. السلام عليكم ومرحبا بكم في اي وقت.